شهد الشمري تطرد أمها من مهرجان الهلال الذهبي. مرحبا متابعيني جديد بالقناة، نورتونا وشرفتونا. طبعا هذا الفيديو انتشر على مواقع التواصل الاجتماعي ومكتوب شهد الشمري تطرد امها مع الاسف. طبعا هذا الخبر اكيد كذب ومبين واضح انه شهد دائما تقول انه امها ما تحب تصور، فبما انه شهد ما تحب امها تصور فقالت لها منا الكاميرات. هذا الكلام اللي قالته شهد لامها، من الكاميرات يعني تجي من الجهة الثانية، مثل ما احنا بكل مكان نشوف كاميرات من نطلع مثلا نتسوق وين ما كان نشوف كاميرات، يا اما نروح لغير جهة يا اما نغطي وجهنا بكمامه باي شيء. فهاي الكلاوات مالتكم مال تطرد امها وما اعرف ايش، هاي اكيد يعني مبين انه كذب، خاصة انه شهد ما قبلت تتزوج الا ببيت ويا امها، واختارت انه تكون امها وياها في البيت، وهي اكيد معتمدة على امها بالاول والاخير، وهي الوحيدة لامها من البنات. فاكيد شهد اكبر من انه تسوي هالتصرفات وخوف قدام الكاميرات حتى الناس تصطاد بالماء العكر. اكيد شهوده يعني انا احبها كلش، واكيد هذا الشيء ما يطلع من عندها.